الإحليل السفلي ما معناه؟ احنا إحليل فتحة سفلي تحت، يبقى فتحة مجرى البول اللي الطفل بيعمل منها الحمام ما بتبقى لها مكان طبيعي اللي هو في مقدمة رأس العضو، بتبقى تحت دي بقى بنقسمها درجات أو أنواع إذا جاز التعبير على حسب درجة أولى ودرجة تانية ودرجة ثالثة ورابعة، على حسب مكانها فين في العضو. يعني تحت المكان الطبيعي بنص سنتي، لا ده في منتصف العضو بالظبط، لا ده تحت خالص بين الخصيتين، لا ده تحت خالص جنب فتحة الشرج. يبقى أنا ما عنديش مجرى بول أساسا، هتتعمل على أكتر من مرحلة. ويهمني هنا بداية إمتى نعمل العملية، لأن حضرتك المشكلة سيبه دلوقتي، التوقيت أصله ضعيف. بالظبط، أصله ضعيف، أصله مش هيستحمل البنج. التخدير في طفل 6 شهور لا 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 سيبه. لما ده كلام، ده كمان ممكن مش يكون الأب والأم، ده ممكن دكتور أطفال يقول للأم لا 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 بعد سنة ونص عشان يستحمل البنج. فيستحمل البنج إيه؟ حضرتك إحنا دايما بننبه إن دايما بداية السن المناسب لإجراء عمليات تصحيح مجرى البول، سواء كان واتيفر بقى إحليل سفلي إحليل علوي كلام من ده، مال روتيشن التواء أيا كان، لازم نبدأ عند 6 أو قبل 6 شهور. يعتمد على حجم العضو، سايز اوف ذا بينز قد إيه. لو سمول حضرتك إحنا حتى ده بنحلها عند التستوستيرون لوكال هرمون. احنا كنا في حضرتك بيستوردوه وغالي جدا، وصل 1800 جنيه تقريبا. فتواصلنا مع استاذ في كليه الصيدله وبيتعمل تركيبه دلوقتي وافيلابل موجوده عندنا، ولا يمثل 20% من قيمه البتاع، ونستخدمه لمده 4 أسابيع او 6 أسابيع، وبيجيب نتائج خطيره جدا. ونشتغل عند 6 شهور. مش معنى ان حجم العضو صغير ان انا اسيب الطفل، هو اوريدي حجم العضو هيتن صغير لغايه لو تن 20 سنه كمان، هو اوريدي حجم العضو هيتن صغير، مش هيكبر لوحده. يبقى انت لازم تساعده، بتعمل هرمونال اسيد، تعمل تحليل هرمونات، لو كان قليل بتدي سيستماتيك عن طريق الحقن، لو كان معقول بتشتغل لوكال فقط اللي هو هرمون الذكوره موضعي فقط، كريم موضعي يكبر العضو التناسلي في الاطفال، في الذكور الاطفال. ونبدا نشتغل تصحيح مجرى البول عند 6 شهور.